البركة. الا خديتي 9 ال pièces كتستافد من ثمن الجملة. دلع 4 الباكيات 52 درهم. قال لك كناخذوها ب 720 في ال gros، يعني هذه فيه شوية ديال الفرق، كناخذوها ب 43 ريال هنا. السلام عليكم الخوت، الاخوات، مرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم في اتقداو انزكان ندوز لكم les prix ديال السلع بالجمله. ما تنساوش دعمونا بالاشتراك و like. مرحبا بكم في قناة مرصد الاسعار. نتمناو تشجعونا، الله يجازيكم بخير. يلا نبداو معكم الفيديو. السلام عليكم الاخوان، الاخوات. اليوم كتواجدوا في اتقداو او ماكرو، غندوزو لكم بعض الاثمنه. هنا كما كتعرفوا في ماكرو بالنسبة للجمله، مثلا هاد اتاي ديال التحميس ديال 500 غرام، امتى كتقول خديتي الجمله؟ ملي كتاخذ جوج ال pièces في هادي، يعني كيلو، كتخلصهم ب 45 درهم ونص. وإلا بغيتي تاخذ وحده تتخلصها ب 51 درهم. كما كتشاهدوا، ابتداء من جوج وحدات تستفيدوا من ثمن الجملة جوج. بالنسبة لهاد العبار ديال 500 غرام، حيت اتاي الصغير ابتداء من 5 ال pièces وكيلو. كيلو، الا خديتي كيلو غتستافد بالجمله. مثلا هنا خديتي كيلو ها ديال الشعرة كتربح 2%، 2%. نشوفوا les prix كامل. نشوفوا هاد السبع الصغير شحال داير؟ 9 درهم و45 الا غتاخد 10 د ال pièces. هاد السبع كاين شوية د الفرق بالنسبة للجملة صراحه. في les gros هنا كاين 10 دراهم ونص الا غتاخد وحده، بحال الا قلتي تقريبا 10 ريال، كاين الفرق ديال 10 ريال. نشوفوا هاد السلطان. السلطان هذا الا خديتي 5 د الحبات كتستافد في الجملة 13 درهم ونص، الا خديتي وحده كتخلصها 300 ريال. اتاي البلور 200 غرام 575 درهم، بالنسبة لحبه وحده 15 درهم البلار. نيسكافيه الاخوان à partir de، يعني الا خديتي ثلاثة ديال الباكيات تتاخد الجمله. الا بغيتي تاخد واحد الباكيه هذيك 97 درهم، الا بغيتي تاخد ثلاثة الباكيات 94 درهم، وإلا خديتي مثلا في 150 درهم كتربح واحد الكاس ديال نيسكافيه. كاين شوية ديال الفرق الخوت. هذا confiture البركه، الا خديتي 9 ال pièces كتستافد من ثمن الجملة اللي هي 16 درهم و30 فرانك، الا بغيتي تاخد وحده 18 درهم و75. 9 ال pièces تتحسب الجمله. confiture بركه. هادي عيشه 8 دراهم و85، الا خديتي 6 ال pièces تاخد وحدة 10 دراهم و25. كاين الفرق هنا ديال تقريبا 2 درهم وشي حاجة، ماشي 2 دراهم كاع. هاد البركة الجملة كاينة في 12 درهم، في 12 حبة 12 و40، الا بغيت تاخد وحدة 14 و50. هادي 3 د الحبات، هادي ديال 37 سنتيلتر، 3 د الحبات الجملة 15 درهم، بتاخد وحدة 18 درهم و50. النيدو الخوت 900 غرام، 3 د ال pièces، فاش كاينة الجملة 3 د ال pièces، إلا غتاخد 3 د ال pièces 68 درهم، إلا غتاخد pièce واحدة 75 درهم، نقولو تقريبا واحد 6 درهم ديال الفرق. خصك تاخد 3 د ال pièces ديال 900 غرام عاد تتم الجملة. متفقين؟ حيت كيتقداو الناس هنا، الناس العاديين. سيريلاك 48 حبة، يعني كرتونة، هاد باش تاخدها ب14 درهم و30، تاخد حبة وحدة 311 ريال. بومبيرس 3 د الوحدات، 3 الباكيات كتستافد من ثمن الجملة 91 درهم 50، واحد البياسة 93 درهم. كاين تقريبا درهم ونص ديال الفرق الخوت الا بغيت تاخد بياسة وحدة. دلع 4 الباكيات 52 درهم، 4. كاين الفرق ديال 6 دراهم. بغيت تاخذ باكية وحده، بغيت تاخذ ب6 الباكيات، كاين الفرق الخوت صراحة. لانجيت اشتري 2 كرتونات مناديل مبلله وكتربح تخفيض ديال 12 درهم. بالنسبة للجملة الخوت كاينه 12 بياسات 8 درهم، بغيت تاخذ واحدة 11 درهم ونص. بغيت تاخذ بياسه واحدة، الا بغيتي تاخذ الجملة خص 8 درهم. السينيال الخوت، انا جيت نتقدى هذا السينيال وشامبانات، لقيتو هنا ب3 دراهم، 3 دراهم يعني و4 فرانك. كناخذ انا بقل، كناخذو ب720 في ال gros، يعني هنا زايد شوية. شتا الاخوان راه كاين les prix في ال gros قل من هنا. وبالنسبة نشوفوا الكبير ديالو 5 دراهم 110، يعني تقريبا هادي détail كيبيع ب170، الحانوت كاينه دايرة 8 دراهم، ارخص من هنايا. وهادي الا قلتو 5 دراهم ضربناها في 12، 12 100، 13، يعني فيه شوية ديال الفرق، دايرة 13 و80، 14 في ال gros السينيال. نشوفو هاد، شوفو شامبانات الخوت، جيت على ود شامبانات مينورا الخوت. هادي فيه شوية ديال الفرق، كناخدوها ب 43 ريال، هنا دايرة 2 دراهم، يعني هادي مزيانه، هادي مزيانه تاخدها. وجيليت نشوفو شحال دايرة جيليت، كناخدوها حنا تقريبا 76 ريال، نشوفو شحال دايرين ليها هنايا. فين كاينه جيليت؟ هادي ب lot trois كناخدوها ب160. شحال دايرين ليها هنايا؟ 160، دايرين ليها تقريبا 7 دراهم و70، 7 دراهم و70. كاين شوية 106، 4 ريال ديال الفرقة خوت. نشوفو شامبانات شامبانات شامبانات، شولدرز صغيرة شحال دايرة؟ 9 دراهم ونص، 9 دراهم ونص، 9 دراهم ونص، 9 دراهم ونص، 190 ريال الخوت، 190 ريال دايرة هادي. داكشي نيت اللي باش كناخدها في لاري 190 ريال، ما كاينش فرق بزاف صراحة، ما كاينش فرق الخوت. 9 دراهم ونص باش كناخدها 186، كتجي حتى لهنا ما كتلقاش بزاف شي حوايج فاش كاين الفرق الخوت. نشوفو كلير، كلير كناخدها ب190، شوف شحال دايرين ليها، 186. هادي في مزيانة، مزيانة عندهم هادي. نشوفو سانسيلك، سانسيلك شحال داير عندهم؟ سانسيلك 6 درهم، 7 دراهم، هادي مزيانة عندهم تقريبا 7 دراهم، تناخدها ب146. نشوفو بونتين، بونتين دايرة 152 ريال، 152 بونتين مزيانة، تقريبا نفس الثمن باش كناخدوها نيس، نفس الثمن فيه شوية د الفرق. الإخوان بالنسبة للطوس الثمن ديال 19 درهم و58 الجملة، سقيت 21 درهم باش كيبيعوها. إلا خديتي 3 د الحبات كتسمى خديتي الجملة. تندوي على الباكية هادي 19 درهم و58، هادي دايرة 4 دراهم جملة و90، خص تاخد 10 د البياس. نشوفو اللوكوس، قلت لكم اللوكوس، اللوكس دايرة 4 دراهم، داكشي باش كناخدها الجملة. التسقيط دايرة 90 ريال. نشوفو كاين اخر هنا، هذا نفس 19 و80. هاد الصابونة ديوغي 4 دراهم و90 جملة، اللوكس 4 دراهم، الشيتا ديال السنان 9 دراهم، 4 الحبات اللي فيها. 4 9 دراهم، هذه 5 دراهم، 6 دراهم إلا خديتي paquet، هادي 6 دراهم الوحدة. صراحة رخيصة في الجملة، حسن من ال gros، حسن من هنايا. هذه ديال ال Signal 24 درهم اللي دايرة الحبة الخوت، 24 درهم، 27 درهم للتسقيط، بزاف. نشوف هاد bain douche 24 درهم و90، 650 تسقيط. bain douche غالي عندهم هادشي.